بهيدا الفيديو عم نجرب الشيش طاووق المثلجة من أمريكانا. طبعا بتلاقوها بكتير جمعيات أو supermarkets، وبتكون جاهزة من جوا، بتكون قطع شيش طاووق مغلفة بهيدي الطريقة. تحضيرها كتير كتير سهل، حتى لو طلعتوها هي ومثلجة وما نطرتوها تذوب، بس حطوا زيت ذرة بالسخانة وحطوا الشيش طاووق، بس خلوا أهم شي إنه النار تكون واطية كتير. طبعا إذا طلعتوها قبل بوقت وفك التلج عنا أحسن وأسرع بيكون. طبعا بكل هيدي المرحلة بتكون النار كتير خفيفة عشان ما تحرقن أبدا، وبيبلشوا هن يتحمروا بهيدا الطريقة، وما لازم نضيف ولا شي، ما في ضرورة، هي منا وفيها كل الأشياء، المنكهات والتوابل، وكتير كتير بتطلع طيبة بالأخير. هون حضرتها مع البطاطا المقلية المحمرة وشوية كولسلو، كبيس، خبز، شوي توم وكاتشب. كتير سهلة عن جد، إذا ما عندكن وقت فيكن تستعينوا فيها وكتير بتطلع طيبة. وكمان فيكن تعملوها بالأعواد الخشبية، فيكن تعملوها بال air fryer، بالفرن، بالطريقة اللي بدكن إياها. هيدي كانت تجربتي مع الشيش طاووق من أمريكانا.